ما عندي كلام مختصر. اللي تبون الكلام اللي عليها الكلام. الكلام. تجارب الوقت لا زالت على القائمة. قايم. من عز نفسه وجدها بين برد وسلام. السمعة الطيبة ما هي كما السمعة الهائمة. من لا عندك حزام لا تعده حزام. طيب. حتى لو البحر الأحمر قال أنا عايمة. عليك بالطيب الوافي رفيع المقام اللي رهني ناسي هذا مشترك ناسي. عليت. لكن يقول أنا راقد. أنا لا شفت الجفا لديت في فالي. فالي. والنفس والله ما طاوع شيء يجرحها. والكلمة الجارحة لا جات من غالي ما ينقبل عذرها حتى لو أدمعها. يا سلام. لو أدمعها. صح الله لسانك يا أبو صح فهد. بدنك. أعطونا المختصر واضح مع موجز النشرة. النشرة. أنا مو بطيب ما عاد روقت الأيام.